يا سلام، هاي شو نوفا، شو مقلوبة، شو قام تعملون؟ عم نعزل على العيد وغيرنا شكل الغرفة كلها. لا، شو غيرتمها؟ بابا كمان في شغلة أحلى، صار في غرفة بنات وغرفة صبيان. ها هون كان تخت عمر. بابا إذا بدك نروح، اي والله. بابا إذا بدك نروح شوف غرفة عمر وعلي. Wow، ثواني اشوف هون غرفة عمر طارت من هون، طارت من اوه، تخوتكم يعني تقريبا نفسها. ايه. بس طبعاً اللي بده يشوف النتيجة النهائية يروح على السناب. طبعا راح نحط لكم السناب، صحيح، تابعونا قام نشوفكم اول باول غادي ايش قام يعملون. وين غرفة الاولاد صارت؟ اي هي؟ ها هاي الغرفة اللي بالصدر، فتحت شو؟ اثنين. هاي غرفة الصبيان. اوه، عموري صار له غرفة لحاله. يا ريت انا. وعلوش درع المليون. شو درع المليون؟ عمر الشلومي فهد يبا. وهذا التقدير، ايش قام تعمل انت؟ شوفنا. لقيت هذول كلهم كبيتهم. هاي على الكب، شو كبيت؟ معجون. هذا شكون هذا؟ هذا كمان كمان معجون. مضروبين. وهذول قام تصفطهم بلشت؟ ليش؟ هذول كلها بدها تصفيط ومسح معناته يا عمر. هو صرت. طبعا عمر قام يشتغل بغرفته مشان يحس بقيمتها. يويل، هاي ليش هاي كبيتها؟ عمور الاسطوري. لا يا زلمه، شهادة تقدير. ليك ليك ليك، اقول لك هاي من قيمة؟ ايه من الروبوت. ايه بس واذا انا احط لك اياها بالشكون اسمه، الزق لك اياها هون، صح شباب صبايا؟ اذا لزقنا له اياها هون مو حلوه؟ اذا عجبتكم الفكره حطوا like. خليني بنت بنت. لا مو بنت، بس هو عملك على الذكاء الصناعي، على الذكاء الصناعي، لذلك طالع هيك مثل البنت. اشوف محمرينك، اشوف حيطي له حمرة وحيطي له كحل. هاي شكون عاملين بيك؟ كانك تايواني. وهون مالك رقبة، شايلك الرقبة تبعك كلها. لك لك يا بابا سلام. بابا لك. اصدقائك هذول. لك هلا انتوا اي بتقولوا اي واحد انا اكتبها بالتعليقات. ايه انا اتوقعك هذا، يمكن هذا. تعال تعال شو شكون عندك هون؟ اوه الجيل الاسطوري. علوش شكون؟ وين غرفتك؟ علوش بده غرفته الخارطة بقدر اوصل، شو بدك؟ وتبع الملاكمة. خذ انا انزل لك. وهذا انا برأيي هذا لا تكبه زين. هذا خليه. ابوه ايش قد عندك اغراض؟ هذا قوس الميرة، هذا ايش جابوا عليك؟ قوس ميرة. بنات. طيل ميرة. بنات. اوه تبع سبايدر مان. وهذو ابوه ايش قد عنده شغلات هذا، يا الله. تفرجوا، جزدان وهليكوبتر. راح احط لك اياها كلها هون وانت شيلها خيو. خو هذا القناع الاسطوري حتين. وهذول ابوه ليك الاغراض هذول. الفرد صورنا عليه بالزمانات، وهاي تبع السيارة، وهاي بابا ليك هاي. يباه هاي حيل اسطورية والله. هاي خالته هي اعطتني اياها. بالله خالته، يا الله تفرج خالته، تفرج خالته يا بوش قد راقي. هاي كيف عليها علوشي، كل شي ما يلزمك كبي، كل شي على الكب معلم. شايف؟ كلها على الكب. هذول اغراض السيارة كبيها حتى ما عاد بدنا اياها. البنات. لا هاي كوكا مصممته يمكن. هاي ميرا ميرا. هذا الناظور حلو المنظار، وهاي السيارة حلوة. لا خلصتم كل شيء، ضل بس التكنيس. وهاي كبي تعال نشوف كبي. ليك. ما بدك اياه كبي. لا هذا خليه. ايوه. انا كبيته. هاي كبيها، هاي بس كبيها. وهاي اللعبة كبي. ها اي والله هاي اللعبة الأسطورية. لا تقدر تلقطها. اوبا. لك انا. ايوه كبي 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 كبي، خلينا نخلص. بابا ليك سبونج بوب. سبونج بوب سكوير بينز. راح تتسطع على التخت واشوفكم انا. كبوا تعال نشوف. هذا الكب او شو؟ والله هذا حلو، لا لا تكبي، انا حاسه حلو والمنظار حلو. ها ليك هاي. شكون هاي؟ عصافير بلزقهم. العصافير حتى نكبيها اتوقع. ليك لسه بيغاد اغراض. ها بدها كب. كبي علوشي كبي، هاي حلوة هاي. علي هات هاي، هاي خليها الليو. خوش كوز الصوري، روح صور صوري. الغرفة آخرتها. صوري شو. طبعا يا جماعة شوفوا. طبعا يا جماعة عملنا لكم نكتة Sizlere odasına hoş geldiniz. بس كنت عم لا لا، هيك احسن، هيك ارتب. شوفوا، اوه. كانت خزانة. لك دمك ال baby. هون كانت خزانة عمر، رح تنتقل لهنيك. هون تا. هون هون هيك، وهاي هذا الكرسي، وهون انا بشحن ال iPad، وهون اذا بدنا نحضر iPad او كل شيء رح نقعد هون. كان في تخت عمر، فهناك ما كان فينا نقعد. اما واخيرا ميرا صار فينا نقعد، هذا تخت ميرا وهذا تخت واخيرا ما تسمع شخير عمر. وهذا شنطته. ايه، ما بقى الا نكنس الارض وبس. خلينا ننتقل على الصبيان لان خلصنا كلامنا. حاليا عموري شبه راح يخلص. شوفوا طبعا هاي، هذا الكيس حط بيه تو اغراضه. شوف المحرك وما محرك، يقول يحبه ما يفعل. بابا. شو قام تحط هون؟ بابا. مفرودة؟ ابتسام بابا، هذا يمكن هذا عطوية مشان يحط فيه المصاري. ها. صبيان. هاي شكون هاي؟ ها اتك على الكب، على الكب. ايوه، انا برايي شوف الفروده هذول. والله هذا مدرق، هذا كبي، هذا كبي. لا لا. ما له شغل. اقول لك شو؟ ليش؟ اذا جبنا مصاصة بنحطها. لكن بس كبي كبي، خلي مثل هذول، هذول حلوات. ها خليه هون منظر له، مو صح؟ بابا هاي خليها ليك، بيكتب مثلا هون نط بنلزقها. ما بدنا حتى نكبي، ما بدنا درعكه. انا هي لا تعطينا اياها. انا انستيك ذكرى يعني؟ بلاش اعطينا اياها. بلاش بلوشي. كبي هذول، هذول كلها كبيها. بحاول اساعد ماما وكنس بهاي. تمام، كوكي بلشت تكنس بهاي يا جماعة. شوفوا. بابا انا رح كنس بهاي بابا، لان ما بعرف كثير اعمل بال electric. لا ال electric بلا هالكهرباء. احسن. ايوه هيك، مشان هي تيجي تمسح اخر شيء. وها زبطوها الصبايا، وميرا بدها تشفط شفط شفط. شفتين كل الغبغة. شكون؟ القوس صحيح، خليه القوس حلو. ها لما كنا مطولين لك غورتك، اي والله. بابا. اسطورية. وهذا الملعوب. إيه إيه إيه، شو رايك نحط هون اركي وهنيك كزلار؟ ايه عود انا اشتري لكم هون لوحة نكتب عليها ممنوع دخول البنات، بس اركيك وغادي نفس الشيء. نحط على الباب Kızlar odasına hoş geldin. ايه hoş geldiniz. وهاي هي. كبي كبي، يلا كبي. بابا بقول لك هذول. ترى ما كبيت. هذول. هذول شكون حطيت بيها هذول؟ هاي شكون بيها هاي؟ شكون يحط بيها هذا شو؟ نظاراتك واشيائك الجميلة. خالته هي اعطتني اياهم. والله خالتك جخة يا اخي، قام تنطيك شغلات كثيرة خالتك. وليك بابا، بابا هذول سنين واخر شيء انت ساعدتنا فيهم. اشوفها اي هي هاي؟ مليان إيه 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 إيه، مليان اشياء فيهم. شكون هي هذا شو؟ انت لما اعطيتني اياه كثير فرحت. أوه. هذول انت جمعت لي اياهم، انت ساعدنا اخر شيء. اي والله. إيه، جبت لي ملايين اكثر منهم. التجميع الاسطوري هذول اللعيبة عمر عنده Brawl اياه. Stars. و Brawl Stars وعالم ثاني وعلوشي خرب الدنيا. انا برايي هذول النايلون كلها كبيها، خلي بس الحديد. ايه لا، هاي الطيارة حتى هات اشوفها، اشوف اشوف علوشي. هاي شو كنت تعمل؟ تمشي؟ كب ها، اي والله تمشي. لا تيتا هي جابت لي اياها. ما كبيها حتى ما لها شغل. كبيها علي، كبيها. كبها ريحتها. شكون ضل؟ هذا شكون وهذا شيله. هذا؟ ايه. هذا الكب. ايوه، وهاي الصور. اوه، هذا انا لما كنت بالبوبجي، شايفين؟ صحيح. لما كنت اقاتل بالبوبجي. انا برايي هذول حتى نشيله هذول. هذا شكون شغله هذا؟ هذا كبي تبع السيارة. الريشة خليها. Baba kızlar Saate isimli خلي. Niye burada? Kızlar ismi kaldırın. كالدرم هاي تبع كوك، انطيها اياها. كيف صار هاي؟ شو صار معكم؟ هاي كيف صار يمكن؟ على كيفك. هذول كلها لمها، بس هاي اتركها تلزقها. تمام؟ هاي اتركها تلزقها. اهلا. وهذول عود ندق لك اياها هسه هون. تمام، وهاي حتين الشهادة. بابا هذا خليه يخوف عمر هو. وهذا خلي بالليل يطلع لك. لو انك بس لا تلزق هون، لو انك ما انت ملزق هون. يا جماعة، يا اطفال، يا حلوين، لا تلزقون ابدا ابدا، لا تلزقون على الابواب الخزانة او شو. شوفوا مبشع ما صارت، بكره بدنا نبدلها من ورا. شكون هي؟ لا تقشعها، لا تقشعها، خلاص خربتها ومشي حالها، ما عاد يمشي الحال. وهاي حتى كلها هاي الشلة هاي شيلوها. بابا بابا. طول بالك. ما هاي. ليش؟ هي هاي الهدية لا تكبر. بعد ما كنستها. وين؟ هات نشوف. كنستي كل شيء؟ طبعا هون التكنيك. ايوه، اوه والله رجعت اسطورية. طبعا شلنا السجاد لانه الدنيا صارت صيف، ولسه البرادي الجداد، وبعدين كلنا نصور لكم اياها على سناب شات. سناب شات قديم. تابعنا بالسناب شات، يروح يتابع. بابا انا دايما اخاف من هدول. سناب شات بس كتبوا فهد الشلهومي تطلع لكم. يعني نفس اليوتيوب بس اكتبوها. ايوه بالعربي يطلع لكم. هاي شكون ياخذ؟ كبي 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 كبي. علوش اعطيني هاي شوي. اي. مرفوضة يا معلم. لسه ما خلصت. يا بال اقنع الشهري لسه تبع سبايدر مان. وينه؟ ليكم علوش. هاتوا علوش خليه يحطه هون. خلصنا، احنا خلصنا قبل كل. يا عمر لانه غرفته يا اخي مليانة اشياء ما حدا صغيرة. مساعدنا الا انا. ايه هو عم يساعد نفسه. زين شو عمل عمر؟ بابا يا ريت انا ما هاي المي على مخليها هون؟ هاي؟ بابا. اذا خلصت المدرسة شيلها ترى تخوضر، يطلع بيها ضفادع. بابا لسه اليوم حطيتها. لا يلا اشربها معنا. يا ريت انا بابا ما تحط. راح تصير ان شاء الله، طولي بالك. يا اخي. بس ننزل على سوريا ان شاء الله غرفتك تصير لحالك اسطورية. خالصين حاليا يا جماعة، ان شاء الله الفيديوهات الجاية راح نشوفكم لما تتم كل الغرفة، بس على سناب شات حاليا راح نلزق هذول وهذول وهذول، نشوفكم شلون نلزقها. okay يلا دقوا ال like واشتركوا بالقناة اذا مو مشتركين، انتبهوا على حالكم، في امان الله، bye bye.